تفطر شي خبزه؟ باغيني نديك للحبس. شو مالك بوليسي؟ وراه غنكبر نولي بوليسي. انا غنولي شفار فاش غنكبر كاع ما غتولي تشدني كاع. ما نشدكش. خويا عبدو تحول هاد السيمانة. وعلاش؟ حتى شي دربنا فيه صحاب السيليسيون والشمكاره والقماره. خاصنا نمشيو على السيراطور باش نديرو شي وشمه باش نوليو نتفكرو بعضياتنا. يعني الشمال فوق تشوفني ماما. صافي يلا. ما كاين لا ضربه لا والو اليوم. اخويا راه راعف علينا اخويا مهدي. اخويا راه ما كاينش. بلاتي بلاتي، شنو هي هادي؟ شنو هي؟ انت هادي واحد الدقة قديمة كنت معاشرة واحد البروج فهمتي، حتى ولينا داقينا دقا لينا السيراطون اخويا ما عرفناش شنو وقع. راه معاه بزاف هادي يا صاحبي. وشوف هو عشيرك المعنى ديالها اللي دار، اما انت درتي بحال الحمار جيتي دقيتي. ودابا معنا وياك كنا معاشرين قلنا ندقوها بحال بحال. اسمعني، عرفت اش غدير؟ ما كاين لا عشيري لا والو اصاحبي، غتمشي غتقاد الربع صاحبي لا احسن والله. غندير شي حاجة مفرقعه، شي حاجة نقية لا شيء هذا صاحبي. بداو يضحكوا عليك ويتشفاو. هذاك الشيء اللي ندير اخويا. حتى داك خونا ما عرفتش فين شد مات وما نسيت عليه كاع. الله يدير لي فيها الخير اخويا والله يسهل عليك. الله يحفظك والله يعطيك ما تمنيتش يا اخويا. عز اخويا الله يحفظك. يا عيد non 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 اش عرف هاد خونا؟ كنعرفو هذا راه مكحله كيبيع الكاس في الجاطير. حلف بالله. والله حتى مكحله خارج. اش خدي معايا ال plan؟ انا معاك الصاحبي. زيد زيد زيد. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ مزيان هو هذاك طلبك طيب الله يحفظك. طيب الله يرحم بين الوالدين. الله يحفظك الله يحفظك. عرفك معايا المعلم. الو اش معلم؟ نجي دابا؟ او اني جاي اني جاي اني جاي. اللي خشفار شفار الشيخ. ايه تعطل شي هذا يا هو الساكت. ما حليتيش؟ ما حليتوش، ديتو باقي هو. والله ما ديتش منه شي pièce. ما ديتش منه شي لعبه براد. شوفوا قلب ها هو. والله زاهي يا الصاحب. الوراق صاحبي الوراق permis. انت شوف شوف صافي حيت تشوفوا الصاحب. صافي غنبيعوها ندبروا على ريوسنا. ندبروا على راسنا. ترى تاخذ 1000 ريال وشي بحال. كيفاش 1000 ريال؟ حنا ندبروا على انت كاع ما شرا معاك كاع صاحبي. صافي عيب صاحبي سير ندوز عندك. غندوز عندك نتقاسموا انا وياك هذاك الشاب. كتحلم. وفين اخي العلكه؟ واش اخونا نحلو على شي bouchon؟ وترى زاهي الدعوة شي حاجة مقحقحه ديال بصح. زاهينا معاك. خدام؟ لا والو. خدام لا والو زقال. ترى كاينه واحد الضربة راه ما يمكنش اخي العلك. ما هي؟ غندير فيها انايا جاي من لهيه نقاد اللحية نضرب عليهم بابايك وش خليني مول الكرافاط اصاحبي. مول الكرافاط كاين القمو وكاين القمو ونقهمو وصافي وصافي سير على الله. شوف نمشي نضرب اللعيبات غادي ندوز عندك نحطوا الطابله نعلقوا اللافيته. وانت ما كاينه باش يعلم عاشي وباش يعلم عاشي. سير على الله. انا هنا وديما هنا وغنبقى هنا. حايد روي. الله على همزه نعطيهم 1000 درهم يعطيهم 2 مليون. حمدتك يا ربي وشكرتك والله. اي واحد photocopie la carte. You're welcome, you're welcome. هيدر كويس دار جيب لي بيدار. قال لك مرحبا ولدي، قال لك لا بغيتي تخدم واش تخدم في هاد البلاد ديالك، انت مغربي انت، قال لك بغيتي تخدم في هاد البلاد ديالك راه من حقك تخدم، وغتخدم ان شاء الله، وما كاينه الخدمة كاينه الصح والعمل، ممنوع البساله. هيا واحد الحاجة خصنا نذاكروا عليها. الا بغيتي تربح الفلوس خاصك تخرج الفلوس. انت غتخرج معنا واحد البركة هي قليله وغتربح بركة كثيرة. غتولي من الاغنياء ديال المحمدية، غتولي شتا بالكرافاطه ديالك باللعيبات ديالك، ما غتبقاش تلبس الاديداس، غتولي تلبس الكرافاطه وال costume. وهنا راه ما كاين والو، غتجي غتاخذ هنا المقر، غتمشي تعمل على راسك. اجي نقول لك سير على الله. حي السمية والكنية ديالك؟ عبد الله خوز. عبد الله خوزو. عيد عبد الله خوزو. شحال غتجيب؟ 1000 درهم. 1000 درهم. الله بادي. You're welcome. Either way, now he will pick your wife. Okay? Okay. راه السيد مدير ديال الارسونال، كان شاد الارسونال à l'époque في 2006 ولد معاهم العصبة. Bye bye bye. Goodbye. Bye. عليكم. Hi. You're welcome. What's your name? My name is Abdul Haq. Where are you from? I'm from in Morocco. Morocco. My city is Mohammadi. Thank you very much, my friend. Goodbye. مشى مسيره. السلام. You need to work. Oh, work. Yes. I need work. Yes. What's your name? My name is Abdul Razzaq. Abdul Razzaq. سينا في السيما رحنا في عين المكان. منادي بيان. السلام عليكم، اش كدير لنا؟ la carte ديالك. والو هادشي الشيخ قلبني الشيخ. la carte ديالك. ماشي الشيخ ترى يا هذا الصاق. شكون التربية هذا الشيخ؟ كيف كتعرف براكس؟ كان كاع في راسي انا كنقلب عليه الشيخ راه كان يخوض الشيخ. سير راسك سي حبيبي. باش عرفوني يا صاحبي كيفاش جراو معايا في الطلال. مشكل دابا خاصني نصبغ الشعر عاوتاني ولا كحل ولا ندير ليه شي حاجة. مشاكل وحق الرب. نمشيو ندبرو على شي plan اخر عاوتاني. شدو ديك الساعة صاحبي. ما عرفتش ندير نقولوا الشيخ. مشكلة مشكلة معاه، خلينا نهضروا. كنجيب لا بيت اش من خدمة؟ راه ماشي خدمة. الشاف اسمح لينا ما قدرناش نشدو، هرب لينا كيطيرات. صافي تقاد عليكم الجهد واحد وشيمكم. انا عارف اللي غنجيب هذا اللي غيشدو مزيان، انا عارف صاحب زعمتو غنجيبو من جهة وكونوا هاني وغيبين لكم باش تعرفوا الخدمة كي دايرة. اللي قلتها هي اللي كاينه الشاف. واش الشاف راشد؟ الحمد لله انا قربت، انا دخلت المحمدية، انا حدا البيرو شي 5 دقائق ان شاء الله نكون عندكم في هذا المشكل. باش تجي واحد يسكتني من هنايا. شمتوني البعال شمشم. حظك ايه العميد نعس. الشيخ رشيد بس لا المهم قلت لك على واحد المهم، واحد الباغوش سميتو براكس، راه محليه عباد الله ومحليه الدراري. المهم مهما غوت عليك الا المهمة عندك قانوني خصك تجيبيه ليا باش ما كان راه برزط ليا الدرب وبرزط ليا السكر وبرزط هانا الشيخ مهما غوت عليك الا انا عارف قد المهمة. اليوم ان شاء الله يكون عندي. اليوم تراك عارف معاهم ان شاء الله. يلا خليك ساعة الخير. صافي عندك طلعه وحده خليك الساعة. تمشي ولا غادي ندق؟ سير بحال، سير بحال، سير. براش. نحلوا ديك المشكل. مراكش هادشي اللي خاصك iPhone ياك؟ اي خاصنا اخويا شي تليفون الله يكبرك. جاك. شحال اللي هذا خويا؟ سير اخويا قلب وشوف لك دابا، انا كنتسناك تجيب لي انا الفلوس. بيمشي نقلب ونجيب لك الفلوس صافي. اخويا. يلا سير، انا كنتسناك عشيري دابا دابا، الله يحفظك بلا ما تعطل عليا. صاحبي هذا باع لي هذا التليفون صاحبي فيه ال iCloud ولد الحرام صاحبي، قوى البنية هذا والله الا قوى البنية بالرب. هو اللي غنقلقلو، هو اللي غيجيبو لي. اش كدير انت هنا؟ اش كدير هنا؟ هي مريح اخويا، هو اللي باع لي التليفون اخويا، هو اللي باع لي التليفون. شكون هو اللي بالك التليفون؟ هو صاحبي داك براكس. براكس؟ هو شنو براكس تاعي؟ اخويا باعوا لي في القهوة تاع موحى. غيكون فيها دابا؟ والله ما عرفت اخويا، من عليا هذا فيه ال iCloud. غنشوف. سي حيد لي من هنا، حيد. مالو معايا؟ واش انا اللي كاين؟ انا كنشفر، انا سيرو شوفوا شي بزنازه شي لعبه اواه قتلوني شي خاطر هاد البوليس وحق الرب. شقمشوا شوية ولا عولين عليك يا صاحبي، هاد المرة انا غنمشي معاك. انت شوف، عارف كي غنشدو، عارف كي غادي ندير، وغتشوف غتشوف على عيني. كون هاني، انا غنهنيكم. زيد دابا. زيد قدام، زيد قدام. ما يمكنش يكون هو، ولا كان هو كي غندير؟ ما غنبغيش نشدو، ما بغيتش انايا. شنو هو الحل دابا؟ خاصنا نمشيو على السيراطة باش يديروا لنا شي وشمة باش نوليو نتفكروا بعدين. نمشي من الفوق تشوفني ماما. صافي يلا. فين كتقول با من نهار تحولتي كاع ما بقينا جينا للبحر هذا، ولا تابعنا المشاكل، وراه تمنينا حتى حنا كيما تمنيتي نتايا. يا باروش فين كاين؟ ها هو الشباك، يلا بالي بيه. عبدو. ما قالتيش عليا. باش عرف شين؟ باكو هاي والله جا كنت كنتسنى فيها اخويا باكو. المرجو ارسال صحيح حساب جميع.